اسمعي يا ام تيم، انا هلا طالع وشايف الموت بين عيوني، يعني ما بعرف اذا رح ارجع ولا لا. بدي اياك تضلي تصلي وتدعي لي لحتى ارجع لك بخير وسلامه. ابو تيم لا تحكي هيك، انت بطلي واكيد رح ترجع لي. مخطك هي غالية علي كثير يا ام تيم. امسكي امسكي امسحيها. لك ايه لفي لفي، ان شاء الله عمره ما حدا يمخط من بعدك. كوني واثقة يا ام تيم انه هالقلب بعمره ما رح يدق لحدا غيرك. ابو تيم امسك، خلي هاد معك بيحميك. من يوم يومك اخت رجال. Bye. والله ما في حدا فاتح حاله واقع عند ذمه يا رجال. شو بطل؟ كان اجى تيم يا رجال. معلم معلم. يعطيكم العافية يا رجال. معلم. اسمعوا مني هالكلمتين وركزوا بكل كلمة رح أقولها. ولك هي الحارة حارتنا، إن طلعنا وين نزلنا رح تضلها حارتنا، وإذا ما نحن حميناها وفديناها برواحنا رح يجوا الغربتلية ويشلحونا براياتنا ومحاياتنا، وما حدا منكم بيرضاها بنوب. يا بطل. راح عرجال. بس هذا العشم فيكم يا رجال. المهم هلا 3 ايام العيد ما لازم ننام الليل، فهمتوا ولا لا؟ لا معلم، 4 ايام في جحش العيد، بلكي هجموا علينا فيه. لك اي والله شلون هي فاتتني؟ برافو عليك يا ابو وطن، 4 ايام العيد ما رح ننام الليل. شو هلا كلكم كلكم سلاحكم معكم؟ اه معلم. وين سلاحك انت ولا؟ والله يا معلم ابي ما اعطاني عيديه لحتى اشتري فيه سلاح. يا باطل عليك بس يا باطل، شو بفهم منك هلا يعني؟ ما معك ولا ليرة؟ بلا اختك ام الجود هاي من 500 مخبيتها للزنقه واعطتني اياها اشتري فيها سلاح معلم. لك حلال عليك يا ام الجود، والله من يوم يومها اخت رجال. مسك لك عن هي النقافه، اشتري بال 500 اللي معك بوالين واحمي حالك فيها. المهم هلا يا رجال، هلا صار وقت الجد، بدي اياكم تحموا الحارة والطير الطاير ما يهوب عليها، شو فهمتوا؟ وشك معلم. معلم. ابو وطن بتوقف براس الحارة، ممنوع الطير الطاير يفوت على الحارة. لعيونك معلم. ابو الجود وابو الجاد استلموا النقطة اليسار. معلم. ابو صخر النقطة اليمين، ارضك وملعبك. لعيونك معلم. انا ناطركم هون، يلا يا رجال. واقف عندك. بسم الله الرحمن الرحيم. لوين رايح؟ حبيبي رايح الزارع لعند قرايبيني. شو؟ عم تهرب ذخيرة على الحارة بدون علم المعلم؟ لك يا حبيبي هاتها لهون، اخذها لابن اختي الصغير، بعدين هي ساعة وماني مطور وبعدين. واقف عندك. بس تحرك خطوة بعد هيك برشا، هيك اوامر المعلم، بعدين الزيارات ممنوعة بالعيد. لك ومين معلمك؟ إلى فنتر عليك وعلى معلمك. يا زلمة وقف عندك. روح انا ناطرك. دخيلك يا معلم دخيلك. لك خير، شو بك شو بك؟ لك ابو وطن ليش عم تبكي؟ في واحد معلم على راس الحارة كان بده يفوت وما خليته يفوت، قام كسر لي البارودة، قال لي بدي فلتر عليك ومعلمك. هو هيك قال لك؟ اي والله يا معلم. يا باطل عليك يا ابو وطن، يا باطل عليك. لك ابو صخر. مرني معلم. تاخذ الشباب وبتروحوا على راس الحارة، في واحد حشرة بتشحطوا لي اياه من شواربه لعندي لهون. حاضر معلم. اطوي شباب. معلم. اخصع رجال. يا معلم معلم وينك يا معلم؟ معلم. يا معلم يا معلم. لك شو صار معكم؟ والله يا معلم رحنا نجيبه والنار جماعة المعلم التيم قام ضربنا وقال بعتوها الصرصور. هو هيك قال؟ اي والله. اي والله. يا باطل يا باطل عليكم بس. وقال انك واحد جبار، اذا بشوفك بده يتبع وسام. هو هيك قال؟ اي والله. يا معلم. طب شباب يعني هو كيف شكله؟ كبير وضخم وراسه كبير. ايوه يعني ضخم ضخم كثير. اي والله كأنك خايف منه معلم. ولا صوص، مو عيب عليك، انا بدي خاف من شفة واحد؟ ولك يا عيب عليكم من بيت رجال، واحد بيقتلكم واحد بيقتلكم، امشوا قدامي لشوف. يا حيف على الرجال بس، مو عيب، انا بفكر عندي زلم هون. بس كثير ضخم هو معلم. ها ضخم كثير يعني. اي معلم. اي والله يا معلم. بخوف معلم. شباب ليكون من اهل الحارة. لا معلم غربتني. امشوا. والله ضخم يا معلم. لك وينه اهل الحارة زلمة؟ وينه؟ ياكم معلم. هذا هو معلم. هذا هو اللي ضربته؟ هذا هو. هذا هو ولا؟ هذا هو معلم. انت اللي ضربته؟ لك ايه انا اللي ضربته. متأكدين شباب هذا هو؟ تأكدوا منه منيح، مستحيل حدا يسمع باسمي ويضل واقف. اي والله هذا معلم. شحمه ولحمه. ليش ضربته ولاتي؟ لانه واحد قليل ذوق. انت قليل ذوق ولا؟ لا معلم، ماني قليل ذوق. عم يقول ماله قليل ذوق. لا قليل ذوق وجحش، وانت اجحش منه، مش هيك هي ولا؟ انت عارف حالك مع مين عم تحكي؟ هذا معلم ابو شخصيا. شو بيهوي منك ومنه؟ طولوا بالكم يا شباب، بجوز الزلمة عم يمزح، يعني لا تكبروا القصة. لا ماني مع امزح، وارجيني شو بدك تسوي. يا باطل. كأنه اخف منه معلم. مو حيب ولا صوص، انا بدي خاف من شفة واحد حرامي؟ شوف شو رح اعمل لك فيه. انا شحشولة تيس، شو رايك بأخر بنص راسك هلا؟ هاتوا لا بغل ايدك عنه. قلت له وين بدي ادحش له اياه لهذا؟ لا معلم. بتعرف وين بدي ادحش لك اياه؟ وين؟ انا رح اقول لك وين. يا باطل. لا.